كيف صارت هلا؟ راقد على الدواء بس بعد ما غفيت. الست ياسمين مش منيحة، انتبه لها يا بيك. على طول عم تقول انها تعبت، ونحن شايفين انه كثير تعبانة. ما تعتلي همها، أنا بنتبه لها. أنت اهتمي بلارا والبنت. حاضر. بعرف انك تعبانة كثير والحياة قسيت عليكي، بس لازم تضلك قوية بنتي. أنا وياك وخيك لازم نقوي بعضنا لحتى نضل واقفين على رجلينا. موت أختك كسرنا ظهرنا كلنا. خيك تعبان كثير بس ما عم بيحكي. كلنا تعبانين ومعصبين، بس ما في شيء هالدنيا، كله رايح. ما بتعرفي متى الواحد هيك بيبقى ظهره وبيمشي. خلينا نعيش كم يوم على رواق، ما هيك؟ أنا بعرف اللي قلتيهم لعمتك ما بتقصديهم، أصلاً هي بتكون نسيتهم. هي بتحبك وأنت بتحبيها، اعتذري منها وتصالحوا. هلا اللي بيهمني أنت، هيدا الحزن اللي عم شوفه بعيونك والأسى اللي عم شوفه على وجهك، هيدا اللي مخوفني. ليكي بابا، إذا مش مرتاحة مع عصام اتركيه. اتركيه اليوم قبل بكرة، هلا ما في ولاد. المهم أنت تكوني مبسوطة. أنا شو بهمني إذا أخذتي أهم رجل بالعالم وأنت حزينة؟ اتركي بيي، اتركيه وارجعي على بيتك بفيلا العين، هونيك بيتك. أنا بلمش على محل تاني بقعد فيه، بس المهم أنتو وخيك تكونوا مبسوطين. أنا ما بقي لي غيركم، أنتو حياتي. ما بعرف شو بدي أعمل حتى أعوض كل هالسنين اللي راحوا وأنا بعيد عنكم. ما بعرف، بس بوعدك بابا، بوعدك رح أعمل مستحيل.